إلا واللي شرى يربح منه ينوي ويطلب منه لا الجود يقلع له غبنه شفيعنا رسول الله. أنا مالي فيها أشأش عليا مني أقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني. إذا لا داعي للقلق، لأن الرزاق هو الله عز وجل. أغلق الأبواب الحديدية على الأيام التي خلت والتي مضت، وعش دقائق يومك. هل أقصد أني أؤجل حياتي الحاضرة من أجل القلق بشأن المستقبل أو الحنين إلى حدائق سحرية وراء الأفق؟ لا داعي للقلق، أعيش في حدود ذلك وتوكل على الله. اختلفان ونزلت بغير قماش بطاني والستار. أنا مالي فيها أقلق من رزقي لاش والخالق أنا مالي. لازلنا معكم سادتي الأفاضل، لازالت فقرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد في قناتي. أنا بالعاني كنت نسمع في البوست في إذاعة القرآن وجهز الكلام الشباب، حبيتكم تسمعوه. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. اللي ما وش مشترك في القناة يديرنا اشتراك ويفعل الجرس ويديرنا جيم صغير لخدكم ويعطوني تعليق شباب، واللي عنده اقتراح واللي يقوله لي، واللي ما عجبتوش حاجه يخبرني بها. هاي وحده في التعليقات قالت لي تهضري بزاف. نقصي قالت لي شويه. حاضر ان شاء الله نحاول، انا اصلا هداره بزاف، ما صعيبه شويه بان نقص الهضره دوكا. المهم اللي عنده تعليق يقوله لي، واللي حاجه في خاطره يقولها لي، نحاول نديرها لكم ان شاء الله. نبداو بسم الله والصلاة على رسول الله. اليوم حبيت ندير لكم واحد الشوربة، هي رايحة لا سوب دو بواسون. في الذوق تروح لشوربة السمك، بصح هي ما فيها حتى فتيتة تاع سمك. السردين راه في بلاصتو 100,000، مستحيل نشروه. الحوت الاخر راه اكثر منه. الوغ اليوم درت لكم واحد الشوربة، نتمنى ان شاء الله كامل تجربوها. لذيذة ومستحيل واحد يقول لكم هذه ماهي شوربة سمك. ننصحكم كامل تجربوها. واش درت في هذه الشوربة؟ درت حبيبة بصل، درت سنينات نتاع الثوم، درت حبة كرجة، استغفر الله ما عنديش الكرجة. درت حبة لفت قطعتها رقيقة، حبة زرودية مقطعة رقيقة، حبة بطاطا كما قلت لكم، وحبة بصل مليحة، وسنينات نتاع الثوم، ودرت فلفل كحل، شويه نتاع قرفه، شويه نتاع كمون، الملح، 2 مغارف نتاع الزيت، ونديروا شويه حشيش شويه معدنوس. هذه التدبيره هاي قدامكم، انا حطيتها لكم في جروب تاعي تاع الفيسبوك، تدخلوا تشوفوها. شوفوا شحال عنده الى يعني اللي راه عندي داير اشتراك في اللي راه داخل في الجروب تاعي تاع الفيسبوك، جروب اسمه الحياة امل. هذاك يروح لثما ويشوف التاريخ تاع وقتاش حطيت هذه الوصفه، التدبيره هذه وقتاش حطيتها. شوفوها ورجعوا لي خبر. شوفوا كيفاش مازال جديد. ها البابي انا باك دوكا نحيتو لاخاطش باش نجبد ندير. شوف ها على المباشر. ها ادخلوا لقناتي، عفوا الجروب تاعي تاع الفيسبوك الحياة امل مجموعه هذيك، وشوفوا لا دات وقتاش حطيت هذه التدبيره. شوفوا وقتاش حطيتها وشوفوا شحال عندها الوقت. شوفوا كيفاش مازال. تتهناو من هذاك الحشيش والمعدنوس، سورتو في رمضان نشروه يومين، احنا نشروه ديجا اصلا مشمخ يومين 3 ايام، ومن بعد يولي كامل ماسي ترميه. خساره هكذاك. انا شخصيا كنت رمضان يوميا لازم لي ربطه حشيش، نص نديرها في الشوربه ونص نحطها باش نزينو بها. هذا وين راني صبت هذه التدبيره ودرتها وتهنيت فعلا.
ندير دوكا نزيد لها الشوربه هاني، نزيد لها شويه حشيش وشويه معدنوس، شويه حشيش شويه معدنوس، ونولي لكم ان شاء الله. هالي خياتي راني نقلي فيها، نزيدوا لها مغرف نتاع طوماطيش، مغرف تكون مليحه. هاهي درت لها شويه حشيش وشويه معدنوس، نقلوها ونمرقوا لها ماء سخون. هكذا دوك نمرقوها بماء سخون، نمرقوها يعني كميه مليحه، ونغلقوا عليها ونخلوا هذه الخضره طيب، ومن بعد ان شاء الله نشوفوها. اني وليت خياتي هنا كيما كنتو تشوفوا هذيك الشوربه راهي طيب كيما وريت لكم من قبل. دوك يطيب هذيك الخضره نكملوها ان شاء الله. هذيك الشوربه هذيك الشوربه اللي ندير فيها ان شاء الله نخليها للعشاء. دابا لكم انا مع الاختبارات وكامل ما عندناش الوقت حتى باش نديروا العشاء. هذيك كي طيب ان شاء الله توجد نخليها للعشاء. ودوكا جيت ندير معكم الفطور. اليوم راح ندير ديبولات تاع دنداشي غير شويه بالروز للدراري. جبت هنا كميه ويعني سهله وبنينه وتحضر بالخف يعني ما تشدش اليد. ندير بصل هنا في الطنجره تاعي، كميه من البصل، والكميه الاخرى نديرها في هذيك شويه تاع دنداشي. نكلخولهم مساكن بالخطا واش نطيبولهم نفرحوهم كي يجوا يصيبوا ماكله بنينه. هاي ليك هنايا درت شويه بصل هنايا، اللي عندها الحميصه دير، اللي عندها جلبانه دير، انايا ما حش ندير راح ندير هكاك. وهنايا هاوليك كميه شويه تاع دنداشي هاوليك يعني بلا نصدقهم القول كيما يقولوا قس 30,000 شريت. ها درت لها شويه بصل هكذا، ندير لها الزيت، ندير شويه زيت هنايا. اللي عندها تحب دير سمن دير سمن، ندير هنا ثاني شويه زيت عفوا. نسكرفت شويه ثوم هنا. واش ندير هنا ندير هنا هذه شوفي كيما يقولوا ما بانت دولمه ما بانت توم ما بالكم خطرات نتوما تشدوا الحاجه تخدموها. سورتو انا نشد الحاجه راح ندير حاجه نبدا نختارها في حوايج واحد اخرين ندخلهم في الوسط. ومع الاخر الحمد لله يعني ما ربي ما يحشمنيش وتخرج يخرج طبق بنين وهايل هكذا. نسكرفتو شويه سنينه الثوم هنايا هكذا، وسنينه الثوم هنا كيف منا ومنا. قلت لكم اللي عندها الجلبانه دير، اللي عندها الحمص دير هكذا. انا وليت لكم خياتي هكذا. درت فنجان تاع قهوه هذاك الصغار روز، فنجان هاوليك درت فنجان تاع روز هذاك فناجل صغار تاع قهوه هذا روز. درت حبيبه ولاد الدجاج هايليك حبه بيض هاهي، ودرت شويه معدنوس، درت فلفل الكحل، الملح، شويه كمون وشويه قرفه ما نكثروش. وهنا كيف هنا ثاني درت شويه قرفه شويه فلفل الكحل شويه كمون وشويه ملح. نحطو هذه فوق النار. ودوكا الكوكوطه تاع الشوربه راهي تصفرت مع هذيك اللي راح نحبس حتى من بعد ان شاء الله، ونوريكم هذو كيفاش نخدموهم ونديروهم في لاصوص تاعنا. هاي لك خياتي هاي لك راني درت لها شويه ماء تحمس شويه هذاك البصل ودرت لها شويه ماء. دوكا كي تبدا تغلي ان شاء الله نحط لها هذوك لي بولات هاوليك بسم الله. نعجنوه مليح، وإذا شفناه جانا جاري نزيدوا له شويه نتاع لاشابور شويه ما نكثروش.
هاي ليك ها. انا هنا ما زدتلهاش الدمبر، ما زدتلهاش عفوا لا شاطيو باسكو هاي جاتني مليحه. ها طمطم ها لاباس عليها. دوك هكذا نديرهم دي بولات ونلوحهم في هذيك المرقه تاعهم. راني نحط فيهم في المرقه هاكذا ها ونطمو لاباس عليهم. ها قلت لكم ولي تكون عندها بيضه كبيره ولا يجيها جاريه عادي زيد لها شويه. ها ما نقبلوش الحبه نعبزوها حتى هذاك الروز يجي متكوك لداخل. ها غير هكذا ها هاي ليك خياتي هاوليك الجواز نتاعنا اللي درناه. ها هما هاد لي بولات يطيبوا. دوك واش نضيفو لهم باش يعني نزكيو الطبق هذا براج بطاطا. هذا براج نتاع البطاطا نقطعوهم كيما تاع الكباب يكونوا شويه برك خشان ونرموهم على هذاك الطبق. ونخلوه يطيب. دوك ما يطولش ويطيب. كي يطيب ان شاء الله نديروا له رشه نتاع معدنوس وشويه نتاع قارص ويجي بنين ما شاء الله. هذا الجواز تاعنا او قريب يوجد ان شاء الله. هنا يا خياتي كي راهي تغلي الشوربه تاعنا نرمو لها الفارميسال ولا الشعيريه كل واحد كيفاش يعيطلها. هذا نحركو مليح ونخلوها طيب. قبل ما تطيب مليح قبل ما نطفو لها نديروا لها هذاك كما يقولوا اللمسه السحريه اللي تخليها فيها القوطه هكذا. هايليك ها كما راكم تشوفوا. قلت لكم قبل ما تطيب كامل ونطفوا لها نديروا لها هذاك المكون اللي يخليها يعني اللي ذوقها يقول لك شوربه تاع درتي فيها الحوت. دوك نخلوها تطيب شويه. هي هذيك على بالكم الشوربه الفرميسه ما فيهاش الروح. دوك شويه باك طيب. هاوليك خياتي الجواز هاو طاب. هاوليك عصرت شويه قارص زدته له شوفوا ودرت له شويه معدنوس. هاي المرقه شوف كيفاش تجي خاطره. شوفوا دوك تشوفوا ان شاء الله في صحن التقديم. هاي لك خياتي الشوربه. هاي لك اللمسه اللي قلت لكم عليها الاخيره هي هذا. نديروا لها في الاخر كي نجو نطفوا لها نديروا لها باطون تاع الطون لاصوص حمراء. هاوليك تاع لاصوص فرغوها له نحركوها هكذا هي تغلي وحنا نطفولها. ما كلاش نقول لكم لازم تجربوها باش تعرفوا الذوق اللي يجي فيها. هايك هي دوك تغلي. هاي بدات تغلي دوك نطفولها ونتلاقاو ان شاء الله تشوفوا اطباق اللي درتهم اليوم على طاوله التقديم ان شاء الله. عاملك خياتنا هاي كي وجدت الشوربه تاعنا. نديروا لها شويه معدنوس من فوق ماشي حشيشه معدنوس. هاي اللي شوف كيفاش تجي ملبيه تجي ما شاء الله. وهاوليك الجواز اللي درناه البنه كامل في البساطه. ها شوفوا كيفاش يجي شباب. والله يا خياتي غير تجربوه ما تندموش يجي ما شاء الله. هاوليك هذاك الروز الداخل يطيب هاهو وتجي المرقه خاثره ما حبه بطاطا باش يتزكى هذاك الطبق. هاوليك اطباقنا تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله خياتي يعجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنساونيش بجام شباب من عندكم وتعليق شباب واللي ماهوش مشترك في القناه يشترك. وهاي جات حنون اللي ما تنساش الجام قالت لكم ديروا الماما جام وتهلاو في صحيحتكم ودعوا لنا دعاوي الخير معكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.